ودعمي، أعذب صمتي علّه يعترف أن الحياة ليست أنت، ليست أنا، بل كلنا وكل طرف غير غني عن طرف. لا حل لمواجهة التطرف إلا أن تعترف أني مخلقة الأواني، أسام بين أسرى السحب، الحلم أن أكابد الصفر حتى لا يسترسل، أن أضيع الظلام حتى لا يستوصل، أن تزهر رؤى حيكت كالظلام، الحل أن أحارب، أن أجدد، أن أختلف. أريد لذاك الفراق أن بالفراق يتحد، أريد لذاك العرجون أن يجتهد. تلك الجميلة يومها طفقت تمشط ظلها، فأتى النسيم خربه وبكت تندب حظها، فأجاءها وجه جميل ضحك فلملم قلبها. اقترب الوجه الجميل عبثا يحاول غزلها، فتمنعت وتبعثرت وأفصحت بأنها واسعة العينين مزيغة لا رعد يعكر صفوها. فارقع الرصيف كل البالونات وما ترك إلا واحدة علقها على باب إحساسها، فاتهمها بالعيد وما كانت للعيد مقترفة. يا أنا العالق في حفرة ضحكة مستهترة، رسمتها الريح سهوا لا قصدا على جناح أغنية. عد أدراجك واتعظ، أعد الصفر إلى صحبه، ذاك الضياع إلى مضمار عدوه، الشرود إلى محل عقله، وانصهر حتى تتجدد فيك المياه، يتلذذ النسيم وأحترق.